كايشو البنات، السلام عليكم اصحاباتي الغزالات. انا اليوم ان شاء الله غنمشي عند الطبيب اللي هو مختص بلي فاغيس اللي كنقولوهم دوالي الساقين. دوك لي فاغيس اللي كيكونوا رقيقين، ما تهضرش على الغلاط اللي كيتحيدوا بلي زوبيراسيون، كنهضروا على الرقيقين اللي هما تيكونوا في الرجيلات وكيكونوا عند الناس بارفو في الفخيضات وهذا. انا عندي بروبليم ديال لا سيركولاسيون دو سون اون بليس دو سا. عندنا هيريديتير سكيفي ماما الله يرحمها كان فيها، خالتي حتى هي، ولكن انا من دوك الناس اللي خاصني نحارب من اجل الجمال. ان شاء الله غتمشيو معايا دقه بدقه وغنوريكم قبل وغنوريكم ان شاء الله بعد. يلا هو معايا. كيف ما قلت لكم هذه الخدمه ديالو تيدير لو لازير. شفتوا لي فاريس كيفاش كانوا لي فاريس وكيفاش كيوليو. توت فاصون غنوريهم حتى على رجليا كيفاش كانوا دوك الرقيقين وكيفاش وليو. ابخي كيدير حتى لو لازير، على الشعر باش كيحيد حتى هاد التكماش اللي كيكون داير بالفم. عنده زعما بزاف د الحوايج. فوالا ميم. هانتا شوف في هذا الراجل كيفاش كان قبل وكيفاش ولا، والمراه حتى هي كيفاش كانت قبل وكيفاش ولات. سي ان ميدسان اللي كيدير كلشي هادشي ديال الاستيتيك. انا صيفطوني ليه لانه قالوا لي مزيان على هادشي ديال لي فاريس، حيت انا قبل كنت متبعه عند وحده في هونداي عام ونص ما دارت ليا والو، كيمشيو شويه كيوليو باهتين ولكن ماشي شي حاجه اللي عاطيه. هو اللي جيت عنده عرف كيفاش يدير. ها هو دابا غادي يبدا كيتك ليا. علاش كيتك باش كيحبس هذاك الدم ما كيبقاش يمشي لدوك العروقه اللي خارجين على العروقه اللي هما عاديين في الرجيله. سي ان تري تري بون ميدسان. Je suis très contente parce que j'ai déjà fait et ça n'a pas marché. Mais là, ça marche très très bien avec lui. Et à la fin, il va me faire le laser pour éliminer هذاك الشيء كاع الاخر غيحيدوا ليا اللي هو غيبقى رقيق وتيبان. يمكن دابا الناس كيشوفوا كيقول لي ما عندك والو كريمه، ولكن راه تيبانوا شويه، سورتو انا مع رجيلاتي بيضين، ماشي رجيلاتي بيضين زعما الحمامه. المهم زعما شويه ماشي سمرة تيبانوا فيا، ما كنحس بوالو. جو سون غيان، فريمون جو سون غيان. بحال ما تيدير ليا والو، ما كنحس بحتى شي حاجه. وي فوالا ملي غنكملوا من هاد لي باري كيف ما قلت لكم، كيحبس بهم سميتو دايوغ غيكونوا يمكن في المغرب. من بعد غيدير ليا لو لازير باش داكشي الرقيق يتحيد، ما يبقاو رجيلات زويونين وبيضين. نتوما يمكن ما كتشوفوا والو، ولكن انا كيجيب ليا الله راه كاينين. دابا تشوفوا هاد البليصه اللي كتشوفوها، دابا تشوفوها كيفاش غادي تولي. نخليه يكمل خدمته من بعد نتلاقاو. اوكي ملي غيدير ليا لي فونس براو ليا ما بقى عندي حتى شي اطراس، ما حتى شي حاجه. فهمتي الرجل الاخرى هذه اللي صرات هي فيها، حنا غاديين بشويه بشويه. من بعد غيدير ليا لو لازير اللي هي هاد لا ماشين لو لازير باش ما غيبقاوش ليا حتى كيف ما شفتوا البنات. ها هو دابا تيدير في لاباغاي ديال لو لازير، تيوجد فيها. غادي يدير ليا ان اسي قبل ما نبداو في العمليه كلها. لاباغاي هي هذيك، غيدير ليا ان اسي ديال لو لازير على هاد العريقات الرقيقين باش يغبروا. انا بغيت لهم غباره ما يبقاوش يبانوا. ومن بعد عاد باش يبدا لي لو تريتمون اللي هو تيدير ديما هما التجربه، عاد باش من بعد كيديروا لو تريتمون معقولين. يلا حنا مع بعضياتنا. ها هو دابا غادي يبدا كيتك ليا. علاش كيتك باش كيحبس هذاك الدم ما كيبقاش يمشي لدوك العروقه اللي خارجين على العروقه اللي هما عاديين في الرجيله. سي ان تري تري بون ميدسان. Je suis très contente parce que j'ai déjà fait et ça n'a pas marché. Mais là, ça marche très très bien avec lui. Et à la fin, il va me faire le laser pour éliminer
هذاك الشيء كاع الاخر غيحيدوا ليا، اللي هو غيبقى رقيق وتيبان. يمكن دابا الناس كيشوفوا كيقول لي ما عندك والو كريمه، ولكن راه تيبانوا شويه، سورتو انا مع رجيلاتي بيضين، ماشي رجيلاتي بيضين زعما الحمامه، المهم زعما شويه ماشي سمره تيبانوا فيا، ما كنحس بوالو، جو سون غيان، فريمون جو سون غيان، بحال ما تيدير ليا والو، ما كنحس بحتى شي حاجه. وي فوالا ملي غنكملوا من هاد لي باري كيف ما قلت لكم، كيحبس بهم سميتو دايوغ غيكونوا يمكن في المغرب. من بعد غيدير ليا لو لازير باش داكشي الرقيق يتحيد، ما يبقاش يبقاو رجيلات زويونين وبيضين. نتوما يمكن ما كتشوفوا والو، ولكن راه كيجيب ليا الله راه كاين. سي بون. لا ها نتوما البنات دابا كتشوفوا لي لازير كيفاش كيدير ليه، كيدير لي لازير. علاش كيدير ليا داك البرد؟ كيدير ليا البرد باش ما نتوعدش. كاين واحد اللعيبه ديال البرد ملصق، هاكم كتسمعوا فيها. شفتوها ما بداو كيحيدوا، شتي كيحيدوا ديك الساعه. سوبر. شوفوا البنات ديك الساعه العرق تيغبر، ديك الساعه العرق تيغبر، الا كنتو كتشوفوا العرق تيغبر ديك الساعه. واو. وهذه اختي واخا نخلص فلوسي والله ما ندم عليها، ما ندمش، لان غنخلص فلوسي على شي حاجه اللي هي مصلحه. فوالا ها نتوما شوفوا البنات، ها نتوما شوفوا العرق ديك الساعه تيغبر. اون فا فيغ سور سولوي لا بور كيل ريغارد. ها نتوما شوفوا العرق، شوفوا العرق. فوالا شوف هذا. On fait sur celui-là docteur comme ça parce que c'est bien. شوفوا هذا تيبان، شتي كيفاش كيغبر. واو سوبر. دابا هو دار ليا غير ان اساي، وانا فرحانه بزاف بهاد ليساي اللي دار ليا، لان غير ان اساي صغيور وكيمشيو ديك الساعه. سكيفي لا سيونس الاخرى اللي غنجي عنده غيدير ليا الرجل كلها. هادشي كله ما تبقاوش تشوفوا كيف ما شفتوا هذوك الجوج غبروا ديك الساعه غبروا. ومني غنجي عنده المره الجايه غيدير ليا هاد البلاصه كلها، وعقلوا عليها هاد البلاصه الركيبه الجنب ديالها، باش المره الجايه غنوريكم لا فوتو. كيتراوح لو لازير ب 150 اورو، كيدير فيه 20 مينوت، ولكن فريمون 20 مينوت راه يقدر يدير لك رجليك كلها الا ما عندكش بزاف. الا عندكم العيالات نوضوا ديروا هادشي، ما تستناوش حتى يولي عندكم خريطه ديال افريقيا واوروبا وروسيا في رجليكم. تهلاي في راسك، حيت المراه الجمال ديالها هو كلشي. نمشي بشويه نحيد بحاجه هادشي اللي كنصحكم به. وكنتمنى نكون زعما انني وصلت لكم شي حاجه. كاين شي ناس غيعيبوا عليا ورات رجليها وما عرفت حنا راه كنمشيو لابلاج كنتعراو كلنا، كنمشيو لابيسين كنتعراو كلنا. ما انا بغيت غير نوصل، ماشي بغيت ندير شي حاجه ماشي هي هذيك. وجاو عندي في هاد البلاصه اللي هي بين الركيبه، حنا راه كنلبسوا الميني جيبس كيف كنظن ما كندير حتى حاجه عيب، ولكن كنتسنى ديما انكم تقولوا لي شنو كاين وتنصحوني، وكنبقى ديما نتسنى لي كومونتير ديالكم باش نفيدوا ونستفيدوا. اوكي عرفتي انا فرحانه حيت هاد البلاصه غير ضرب لها 2 ضربات ومشاو العروق. يلا نتلاقاو من بعد البنات، شكرا.